السلام عليكم. انهيار وبكاء قائد الزمالك أحمد الأحمر بعد اكتساح الأهلي للزمالك وتتويج الأهلي بدور المحترفين لكرة اليد، ويتخذ هذا القرار التاريخي بسبب الأهلي. شاهد ماذا قال. ولكن قبل أن نبدأ، لو أنت محب وسعيد بتتويج الأهلي فيرجع الإعجاب بهذا الفيديو، ولا تنسوا أن تعطروا فمكم بذكر الله والصلاة والسلام على رسولنا الكريم. بعد اكتساح النادي الأهلي لكرة اليد لنادي الزمالك بعد فوزه ب27 مقابل 21، ليتوج الأهلي رسميا بدور المحترفين لكرة اليد. فقد انهار قائد الزمالك التاريخي أحمد الأحمر، وأدلى بتصريحات بعد هذه المباراة وقال: لأول مرة أشعر بحسرة كبيرة وألم كبير بسبب هزيمتنا أمام الأهلي في مباراة اليوم، بتحديد من هو الفائز بلقب الدوري. فالأهلي اكتسحنا في كل شيء، وكان هو الطرف الأفضل في هذه المباراة، وكنا نأمل أن نسعد جماهير الزمالك بالفوز على النادي الأهلي وبالتتويج بالدوري، ولكن الأهلي صراحة كان الأفضل ويستحق هذا اللقب. فإدارة الزمالك تخلت عن تدعيم فريق الكرة لكرة اليد وانشغلت فقط بفريق كرة القدم، ولو استمر الوضع على هذا لن يفوز الزمالك بالبطولات في السنوات القادمة بسبب الدعم الكبير الذي تقدمه إدارة النادي الأهلي لفريق كرة اليد. فأنا أفكر كثيرا الآن باعتزال كرة اليد نهائيا بسبب الوضع السيء التي وصلته كرة اليد في نادي الزمالك، وأهنئ النادي الأهلي وإدارته واللاعبين بالتتويج بالدوري، وهم يستحقون هذا اللقب بكل جدارة واستحقاق. وفي النهاية شاركونا بآرائكم حول هذا الموضوع، ولا تنسوا الإعجاب بهذا الفيديو والاشتراك في القناة ليصلكم جديدنا.